لك ربع ساعه، اقل ربع ساعه، وتوكل على الله. راح يجي قرايب ان شاء الله يشتغل. ماشي اخوي، رحم الله والديك. السلام عليكم. بشر، جابوا المحل؟ عليكم السلام اخوي، هذا ابو المحل اجى وانا رايح. لحظه، انتظر. عباس، الله يساعدك. اهلا استاذي، اهلا وسهلا. السلام عليكم متابعينا، بخصوص اللي عنده حساب تيك توك 10 K، 20 K، 30 K، 100 K، يريد يبيعه، يجي خاص على التليجرام وثقه. وشو نحب تقول لهم؟ وانتم متابعينا الاعزاز، انتظرونا بفكر جديده. علاوي شغله نظيف وماكو داعي اقول لكم، اي واحد عنده حساب يودي فلوسه كاش. فيكم خير وتدللون، والله ما قصر وياكم. اول ما تدخل على التليجرام تكتب على السيفر، راح تطلع لك اول شيء القناة مالتي، تدخل عليها راح تطلع لك الحسابات مال التيك توك، الحسابات الانستغرام، شحن شدات، رشق، دعم حقيقي، وايد تفاصيل، مشاهدات، دعم، كل.